عام جديد يدخل على الصراع في سوريا وسط أزمة إنسانية مستمرة هي الأكبر منذ عقود. وصفت الأمم المتحدة الوضع في سوريا بالكارثي العديد من المرات. ازدادت معها الفجوة بين الاحتياجات الإنسانية والتمويل الدولي. تراكبت الأزمات على السوريين الذين باتوا بين نازح داخلي ولاجئ خارجي ومقيم في بلد معظم سكانه تحت خط الفقر. قدمت المنظمات السورية العاملة من غازي عنتاب خدمات منقذة للحياة لأكثر من 5 ملايين مستفيد خلال 8 سنوات. خلال 2021 استطعنا الوصول لأكثر من 715 ألف من الأطفال أقل من 5 سنوات والأمهات المرضعات والحوامل. ما زال التحدي الأكبر هو الحصار الذي عانى منه السكان لسنوات طويلة، إضافة للنزوح المتكرر والفقر. يعاني أكثر من 19% من الأطفال السوريين من التقزم، وتعاني أكثر من 20% من الأمهات المرضعات والحوامل من سوء التغذية. تم إيلاء أهمية كبيرة جدا لخدمات المياه والصرف الصحي والنظافة بشكل عام، وتم نقل الخدمة لتكون بمستوى عالي، خصوصا بإعادة تأهيل البنى التحتية المدمرة والغير مفعلة في شتى المناطق السورية، خصوصا في الشمال السوري. أيضا في المخيمات تم السعي لتوفير خدمات المياه والنظافة والإصحاح بأفضل شكل ممكن، بالرغم من عشوائية المخيمات التي تستقبل ما يزيد عن 2,000,000 نسمة في سوريا. استطاعت المؤسسات الإنسانية بجهود محلية ودعم وتدريب من شراكاتها الدولية بناء مؤسسات متماسكة قدمت الاستجابات الإنسانية طيلة 11 سنة. المؤسسات الإنسانية السورية لعبت دور استراتيجي على مستوى الاستجابة في قطاع الصحة بعموم سوريا ككل، وبالأخص في شمال غرب سوريا. من أهم هذه المشاريع اللي قامت عليها مشروع اللقاح الروتيني، المشافي التخصصية، مشروع ضبط العدوى، مشروع شبكة الإنذار المبكر والاستجابة للأوبئة. يوجد العديد من التحديات ما يخص الاستجابة لقطاع الصحة، من أهمها نقص التمويل بشكل كبير كثير. بالنسبة لقطاع الأمن الغذائي وسبل العيش، في عندنا 13.9 مليون شخص بحاجة مساعدات، 12 مليون من هذول الأشخاص بحاجة ماسة للغذاء. أهم الإنجازات هو الانتقال من توزيع المساعدات الغذائية إلى زراعة القمح محلياً وتحويله إلى طحين، ومن ثم خبزه وتوزيعه كخبز على المستفيدين. حققت المؤسسات والمنظمات الإنسانية السورية نجاحات عديدة طيلة تلك السنوات من خلال تخفيف الأزمات الإنسانية والاستجابة لحالات الطوارئ بحملات فردية ومشتركة. أكثر من 12,000 وحدة سكنية تم بناؤها، وأكثر من 40,000 منزل متضرر تم ترميمه على أيدي المنظمات السورية العاملة في قطاع المأوى والمواد غير الغذائية. تأمين المسكن الآمن والكريم رح يكون الخطوة الأولى في تمكين أهلنا في سوريا وإعادتهم لدائرة العمل والإنتاج. من أهم إنجازات قطاع التعليم خلال 11 سنة الماضية استمرار العملية بالرغم من كل التحديات، من خلال الاعتراف في شهادة البكالوريا في الجامعات التركية والداخل السوري، إطلاق الجامعات، استمرار الدعم ولو بالحد الأدنى لإطلاق المدارس وافتتاح المدارس الجديدة. كل هذه الإنجازات كانت بفضل جهود المعلمين المتطوعين وبعض مؤسسات المجتمع المدني التي تعمل في دعم المعلمين. تعرضت عشرات المؤسسات لهجمات عسكرية مختلفة، دمرت فيها عشرات المنشآت الطبية والتعليمية والخدمية، وفقدت المنظمات السورية عشرات العمال الإنسانيين الذين قتلوا أثناء تأدية أعمالهم الإنسانية. أهم مساهمات المنظمات الإنسانية السورية في السنوات الأخيرة قضايا تتعلق بحماية الفئات المستضعفة من طفل وامرأة وكبار سن. شكل هذه الخدمات خدمات الدعم النفسي والاجتماعي والمناصرة والتوعية بمخلفات الحرب ومناهضة العنف القائم على النوع الاجتماعي. وبالنسبة للتحديات، المأساة مستمرة والمعاناة مستمرة مع عدم كفاية كل ما يقدم لتلبية هذه الاحتياجات. مارك لوك اختصر الحالة السورية أنها أكبر مأساة في القرن 21. يدخل عام جديد ومعه أزمة إنسانية مستمرة لأكثر من 4 ملايين نازح في الشمال السوري فقط، 65% منهم من الأطفال والنساء. عام جديد تقدم فيه المؤسسات الإنسانية كل طاقاتها تخفيفا من آلام السوريين
وأملا ببناء سوريا التي يحلمون بها.